اوكي، مثل واضح عندي ببدء الامر بنقوم بعمليه ديagnostic، وعندي كود مثل ما واضح عندي يو 0122. اوكي، واعطيني اكيد شرح هو الاف كين منو عامل كوميونيكيشن مع البي سي ام في اس اي كنترول موديول يونت. الاي سي ام بي سي ام اللي حكينا عنهم اكثر من مره هني باور ترين كنترول موديول او انجن كنترول موديول. منو عامل كوميونيكيشن او منو عامل وصل مع الاي بي اس او نظام التصحيط اللي هو الفي اس اي. بيجي طبعا هيضل النظامين بنفس النظام الواحد اللي هو الاي بي اس، ويطلق عليه اسم في اس اي اذا كان السياره او العربيه جايه عن طريق امريكا. خلونا نشوف نحن وياكم ببدء الامر نفحص هالكود اذا فعلا واصل في كوميونيكيشن او في كنترول موديول في عندنا مشكله فيه، او الوايرنج دياجرام في عندنا مشكله فيه. حنحدد عن طريق جهازين اللي هو الاوسيوسكوب واكيد الديجيتال فولت متر. بس حاستخدم الاوسيوسكوب القديم حتى نكون سريعين بس بالشغل، لانه الثاني رح يكون لبك شوي فيه. اكيد رح اقوم بوضع الجراوند او الشاسيه. اكيد هيدا البروب للاوسيوسكوب، وفي عندي الخط الاحمر مايل فضي مثل ما واضح عندي، والخط الابيض كمان مايل فضي من الاعلى. هني خطوط الكان هاي والكان لو. خلونا نشوفهم اذا كانوا عم يتجاوبوا مع الاوسيوسكوب. بنشوف تريجر ساين ما حتكون واضحة على هيدا الجهاز الاوسيوسكوب، كان المفترض يكون. واكيد الكورسور حيكون عن طريق ضبط الكورسور هو 1 فولت. حنعد كرو و2 او مربع 2، تقريبا حوالي 2.7 فولت باول خط. خلينا ننتقل على الخط الثاني اللي هو الخط الابيض ميلة فوق. حنشوف الكان هاي وتجاوبه كمان بحدود 2.7 فولت مثل ما واضح عندي. هيدي اول طريقه بالفحص. اوكي، الطريقه الثانيه طريقه الفحص هي استخدام الديجيتال فولت متر العاديه مثل ما واضح عندنا. رح نقوم بدقه اكيد على الفولتاج الفولت دي سي، وحنستخدم اذا فينا المفترض يعمل زومينج على 20 فولت، وفيك تحط على 200 فولت، فيك تحط على 20 فولت. اخذنا جراوند كمان نفس الشيء عن الموتور. فينا بس نشوف منين اخذنا جراوند. اوكي، واصلين. اكيد هيدي الطريقه التقليديه في حال ما تواجد عندك. ناخذ قراءه كمان. عندي 2.30 فولت، وعندي 2.68، فاذا حوالي 2.70 مثل ما حكينا. على الابيض 2.70 حوالي 2.70. هيدا الكان هاي. والخط الاحمر 2.30 فولت. رح نقوم باعاده وصل كنترول موديول تبع الاي بي اس من واضح عندي. هيدا الكنترول موديول تبع الاي بي اس. اوكي، قمنا بتجريب اكثر من شغله، و يعني نحن متاكدين انه في عندنا خلل بالكنترول موديول نفسه، ولكن مش الغلط بالكنترول موديول هو نفسه، ولكن مش الخطا بالموديول انه مضروب او معطل. ولكن هيدي العربية أكيد فئة أوروبية،
والكمبيوتر او الكنترول موديول اللي راكب فيها جاي عن طريق امريكا وهو في نظام في اس اي، بينما السياره ما بتحمل نظام في اس اي، بتحمل فقط نظام ابيس. خلونا نشوف كيف طريقه برمجته وطريقه اكيد كيف نقدر نعالج هيدي المشكله اذا ما قدرنا نكون متواصلين او ما عندك جهاز الاوريجينال لتعمل ابديت للسوفت وير تتحل هي مشاكل. بعد ما قمنا بفك الكنترول يونت، اكيد قمنا ببرمجه الاي سي اللي بتتعلق باسم الموتور. هيدي الاي سي اكيد الكي تاج بتقدر تقراها بدون اي مشاكل. بتقدر عن طريق اكيد انترنال تسحب الفلاش وتقوم بقراءته. ما كان معي وقت، ومثل ما واضح عندي انا هون جهزت البورد لاقوم ب حتى نركب نحن وياكم اكيد الاي سي المسؤوله عن قسم الاوتوماتيك. رح اقوم بتنظيف ما بعرف اذا فينا نعمل زوم. قوم بإزالة القصدير الزايد. نعم يا بابا. عن البورد حتى التركيب يكون عندي سهل، ما يتسبب بأي مشاكل. بعد ما قمنا بتلحيمها كامل، بدنا نعمل زوم بس. رح نقوم بتطبيق وحدة السيطرة الإلكترونية. ونقوم بتجربة الكنترول موديول. بنشوفكم اكيد على السياره خلال نحن عم نجرب الكمبيوتر او الكنترول موديول. بعد ما قمنا اكيد ببرمجه الكنترول يونت على الطاوله، انتهينا من كل المشاكل. مثل ما نشوف ضوء الابي اس طفى، ضوء الدي 4 او درايف طفى، ضوء تشيك انجن، و ما في اي عطل. رح نقوم بتجربة السيارة اون رود او على الطريق.
مثل ما شفنا وصلنا بخير وسلامة، وأكيد العربية إن شاء الله رب العالمين بتكون مشي حالها مثل ما شفنا، وانتهينا من المشكلة. حبيت ترافقوني بهالمشوار الصغير مثل ما بيقولوا، وأكيد بدنا نشوفكم على خير وبفيديوهات جاية، وتكونوا استمتعتوا نحن وياكم بالفيديو، وبنفس الوقت يكون الكل مستفيد من الفيديو اللي عم نطرحها دايما. واكيد بنقلكم قودوا بحذر، رافقتكم السلامة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.